واش الاصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد بعد الفوز ب 3-0 امام المنتخب الكندي في دور ثمن النهائي. الاسود الاطلس المنتخب المغربي عنده مباراة دور ربع نهائي امام الديوك الفرنسيه، مباراة بالفعل لا تقبل القسمة على اثنين، مواجهة قوية وصعبة بين المنتخبين. نعرف المنتخب الفرنسي اللي فاز علينا في مباراة نهائيات كاس العالم قطر 2022 2-0. مباراة 2026 بالولايات المتحدة الأمريكية غادي تكون مختلفة إن شاء الله، ولما لا التألق فيها المنتخب المغربي والذهاب إلى دور نصف النهائي. المباراة بالفعل اللي غادي تقام على الملعب جيليت ستاديوم بمدينة بوسطن. فبالنسبة للتوقيت ديال هذه المباراة غادي تلعب مع 9 ديال الليل بتوقيت المغرب، وغادي تكون منقولة المباراة عبر قناة بي ان سبورت ماكس 1 وبي ان سبورت ماكس 2 بتعليق جواد بادة وايضا عصام الشوالي. وغادي تلعب ان شاء الله يوم الخميس اللي هو 9/7/2026. نتمناو الحظ الموفق للمنتخبنا المغربي الاسود اطلس يتالق في هذه المباراة، ولما لا الفوز والذهاب الى دور نصف نهائي نهائيات كاس العالم. هذا ما كان في الفيديو الاصدقاء، نتمنى تكونوا خديتوا جميع المعلومات. فنتلاقاو معكم ان شاء الله في فيديو جديد حول المنتخب المغربي في قادم المباريات ديالو ان شاء الله. تحياتي لكم، السلام عليكم.